سلامت عنا فقري ببزلهم ويبزعهم كبرى تغتاتلتي تقرأي ستري ميديا نلوم زحزنا يوم وانا قدستن زيناتات انهو نمدلاونا لايك شير سابسكرايب بمقوار نخجمرو بخبرن تحتنا نحتت عاد تقرأي تولدنا بتلفزيون ميديا تسمع لنا بكل لنا كو حمدي يملنا كو حابلنا انا لك عادي ود عادي تجارو كنا كيا السخيت مرحني السخيت مرحي سخارا يسخ عدواك بها نوري بالهزودي هزو مسرع بطعمو دابكي انا حزننا بميديا عن حنا دز مدرخزي نبرت آلاتنا كاسمنا سلستك حزو دونا يخادعنا جن بحماقات سبات جن منقست زخانه منقست زيتو زخانه بلنا دخاتات خونا دصالع لنا زاو مسناي كاتغبرا صبق ويل البوعلي مخنياتو از كل قالس صومهم حاضرهم صومنا حاضرنا بحاده خونا تقالسنا از برهان زمصنا از سلام عرق لقبول جبرنا دازدنو ان قالس صنحنا دامي عدوا وخم رايا وخم بحال جن قبولا يخونه اذا كات استخاخل صبق ويل بيتاتنا بدنبي كندلنا يبروغرام سايكون هذا غزي اديتات بروغرامنا نجمر هذا غزي الشمباي نايز على تزي سرع بروغرامنا زياب كتما ماي جواب زو على سلف زنبر مهللا ادتاتيوم لوم ياب زو دبوب تግራይ برتو سلماو سلفي مكيادو تفليطوم عبد كتما ماي جوز تخايده حزباو سلفي كاب كلنا وراداتات ዝተወከሉ ደቂ አንስትዮ መናእሰይ ዓበይቲ ዓድን ተማሃሮን ተሳቲፎም እዮም ተሳተፍቲ እቲ ሰላማዊ ሰልፊ ሕርያና ሰላም እዩ ህዝቢ ትግራይ ሰላም እዩ ባህጉ ትግራይ ናይ ኩላትናያ ሓንቲ ትግራይ ንሓደ መጻይ ኩናት ኣይፋቕዓናይ ኣያምበሉ ዝብሉን ካልኦት ድምጽታትን ኣስሚዖም ኣብቲ ሰልፍ ዝውዓሉ ኣብ ማሕዳር ዞባ ደቡብ ትግራይ ኣይተሃፍቲ ኪሮስ ቃልሲ ህዝቢ ዞባ ደቡብ ትግራይ ናይ ፍትሕን ርትዕን ቃልሲ እምበር ኣብ ልዕሊ ካልኦት ዝጻሕን እምነት ይኹን ፖለቲካዊ ድሌት ከም ዘይብሉ ኣብ ውሽጢ ዓድን ወፃእን ዘሎ ኩሉ ትግራዋይ ክግንዘብ ይግባእ ዝበሉ እንትኾኑ ህዝቢ ዞባ ደቡብ ትግራይ ኣብ መንነቱ ዘይደራደር ፍትሕን ርትዕን ልምዓትን ለውጥን ዝደሊ ህዝቢ ስለ ዝኾነ ኩልኩም ተጋሩን ፈተውቲ ለውጥን ኣብ ጎኒ ህዝብና ኮንኩም ብሓባር ንቃለስ ክብል ጻውዒት ተቕሪብሎም ሰራዊት ትግራይ ሓይልታት ጸጥታን ሕቶ ዕላማ ህዝቢ ዝተሓንጎጥ እዮም ዝበለ ኣይተሃፍቲ ኪሮስ ሕዝቡን ብተመሳሳሊ ኣብ ጎኒ ህዝቡ ኮይኑ ናይ ህዝቡ ድምፂ ክኾን ፀዊዖም ምስ ጎረባብትና ዝግበሩ ርክባት ምስ ኤርትራ ይኹን ምስ ኣምሓራ ኣገውን ዓፋርን ኣብ ሓበራዊ ረብሓ ህዝቢ መሰረት ዝገበረ ክኾን ይግባእ ኣብ መትከል ዝተመስረተ ርክብ ንሕና እውን ከም ህዝቢ ንድግፎ ዝበሉ ኣይተሃፍቲ ኪሮስ ንግዜያዊ ምምሕዳር ዘዳኽም ንትግራይ ዓምዲ ዘስእና ኣካይዳ ግን ብትሪ ንቃወም ኢሉ መንግስቲ ፌደራል ግዜያዊ ምምሕዳር ውፅኢት ስምምዕ ፕሪቶርያ ምዃኑ ብምርዳእ ክጠናኸርን ሕግን ስርዓትን መሰረት ገይሩ ክድገፍ ኣይተሃፍቲ ኪሮስ ጻውዒት ኣቕሪብሎም እዚ ከም
كمزينا هالو وعلي بريتوريا مليو تكبارا ونخوهون زلاق سلام نخرقاقصن بعوتو بيسرح ملاو بريزيدنت جاو بمحدار تقراي ليتنال جنرال تادس ورد قليصهم مواصو هزب تقراي حادنتي زولا بريزيدنت تادس ورد بوليتيكاون قطباون صقمات هزب تقراي نفتح كله بحادنت كرباربون صوع لهم هزب تقراي قدم قبضلي هزب تقراي كابو صحي كورا حايلو هزب تقراي تكارو كاب حادنت هزب مسرتي بزح سرح سرحنا أنا كله نخد لا تقول سرحتنا نرح سخونا الفتاتنا ونقصقي يرنا لنا ناي سلام القايدنت أبي زوبا معراب تقراي بتحت ورر تحيلتا زركبا عادتات تقراي حزونا بكبير صغير مكران كم زركبا ببوان زوص بردا أطاطات يملاختم كمر أيا أبي كتما بعغر نبرت زغانا عصر تدك نسيوم تقرنيا نمنتاي آدريفكن بزبل كم استأسران النهر حدن 100,000 قرشي تقطعن كم زوصا كابتغبابي استرخبا حابريتا يملاختم زي كم زينا هالو أب حصاص شرارو شراء نداباقونا سلخلقا أخصوم عدوا عدقرات تنبين مقلم تفناقلتي بعد أبون حصرات مدحانيتن يرقفلو تباهلوم حصانات بسنك حصرات ناوتن تميتن تمرتي حاريموم أب ملمانكا بزوافرو حامشاي عموتم غيروم يبلو في الفلاتنا تفناقلتي زنبرلو استقلد كينداتات يترف ناي كرم تحيال نفاس زناب كتصاور حزوكا بقليلو نفاس زنابن أب مفراس يركب تباهلو لهم أبوشتي زحالفو 3 عامات راح لعلي 15 مليون حزب إثيوبيا فايدة استفادة ديجيتال مللي منت كم استعدل أبي أحمد قليصهم إذا قصري أبي زقصل حموش توارحنا ب 10 مليون حاف كبليلهم أتم قدماي منستر قصري وننت فايدة ديجيتال مللي منت أبي كل تشن 18 عامة مرت 7 مليون كبت صحيو كبل دماء تزاري بلهم كم أب فانا تلفزيون ديجيتال مللي منت زور زي حقاو نقدي نمكلخال نمنكاي مدي نقارات نمفتار معوري سرعات نقدي قطبا وربحان مفتار نمتأممانن محلاو سلام دحننة الربحالو كم زبالة تافليت بريزيدنت بوركينا فاسو إبراهيم تراوري مهيا سرحتنياتات منغستي 50 ميتاو بموسخ مهيا منيستراتن أولات بارلمان بوليتيكنياتاتن ب30 ميتاو قنيسوم زود 37 عامت مراحي قدم كبل أدتات اتهاجر نوليد كفريت كيف تصمع ممرحي أوريدو منبارو زذكريوم نابتي نرومي بزرزر زحزنايو زينا انت نسجر بسراح فتصامي تحوحات تتصوع هصوص أخيبا مأخلاي كومي تحوحات أب أوانا وقدياتو ملكيتو إيزتلهم هقراو بورد مرسا إثيوبيا قبل علو دبحوحات زمحلا على فوق وسانن كتسألتي بعوتو بكفتصمو أب زغولو تكبرات نيميات كم زولو استرخب حبريتا إيملاختم زي كم زينا هالود ما حوحات كم بوليتيكا ودب داق ممزغاب كم مراتي كم زي رئيوم بمقلات نوسان هقراو بورد مرسا إثيوبيا نسيقيوم تبورد تماليا بزوصو وقعو مقلصي كاب مزغب بوليتيكا سلفتات إثيوبيا كم سرزو مفلاطو زذكريوم مكتلا بومبر حوحات ماني لسفا نبي بي سي ابزهابو قال تحز سريزنا يا زبلوا زلو حقاو سبنت تبال حوحات قدمون زيت ابلا كاب نحاس 3 جميرو كوصو وزغبا زنبر مقلصي بمبال نوسان بورد مرصا كم زي يقبلو افليطلهم تودب داغم مزغاب زبل كم مراسي زيري له مخنيات دما طقيسلهم تقند ነገር حوحات نزكايدو مخته زي حقاو منقساسيو زغبرم سلازي ات وصيو زلو اواج تقبل كم مزغاب مالت اب تግራይ ዝተገበረ መኸተ ናይ ዓማጽ ምንቅስቃስ ከም ዝኾነሞ ዘይ ሕጋው ምንቅስቃስ ከም ዝነበረ መንግስቲ ኢትዮጵያ ከዓነት ዝገበረ ወፍሪ ናይ ሕግ ምኽባር ወፍሪዩ ዝብሎም ንሕና ናይ ጸረ ሰላም ይኹን ሕገ መንግስቲ ናይ ምፍራስ ምንቅስቃስ ኣይኮንና ንገርና ጆኖሳይድ ንምምካት ምስ ህዝብና ኮይንና መኪናዮ እትናትና ስነመጉት ኢሉሎ አማኑኤል ሰፋም كابزي بالسجرم بتحدش أواج ممزجاب مالت نحوها طرح زي كونس اتمغت هزبي سحتت كم زنبرة تقبل كاممصع نتي منجس فيدرال زكايدو زنبرة وفر دما أفلوت أو مهاب مالت يوم بتوسعي حوحات لفنتي هو ده قدم فراسو مسكانوت بارتات اتجازا أو دب زنبرة بمخان استطري هافتي مسراز منقصاص حوحات كم بحدش مجمار زبلو قدات كم زت حساسبو أبتزهابو مبرهي أملاغيت لهم تبارتي قداي مملاس حقه وصوبنت
ዓመት ብዝርብ ንምፍታሕ ምስ መንግስቲ ፌደራል ጻዕሪ ክገብር ምጽንሑ ሰብ መዚ ትውድብ ክዛረቡ ጸኒሖም እዮም ሕዝውን ህወሓት ስምምዕ ፕሪቶሪያ ሙርኮስ ብምግባር ናይ ፖለቲካን ዲፕሎማስን ቃልሲ ከም ዝገብር እዩ አይታ ማኔል ሰፋ ገሊጹ ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ትውድብ ኣብ ምንጻግ ውሳነ ዳግመ ምዝገባ መልክቱ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ህወሓት ዘቕረቦ ሕቶ ብመንጽር ውዕሊ ፕሪቶሪያን ሕዚ ካብ ዘለዎ ጭቡጥ ምንቅስቓስን እቲ ዝተሰረዘ ሕጋዊ ሰብነቱ ናብ ዝነበሮ ንኽምለስ ይብል እቲ መግለጺ ካብ ዝምስረት 50 ዓመት ዝመልኦ ህወሓት ኣብ ታሪኩ ርእይዎ ዘይፈልጥ ከቢድ ናይ ምብታን ሓደጋ ከም ዘጋጠሞ ኣብ ናይ መሪሕነት ቅልውላው ከም ዝርከብን ድማ ዝፍለጥ እዩ ነሲዑ ድማ ብማሕበራዊ ድሕረ ገጻት ብዙሕ ግብረ መልሲ ይወሃብ ወለው ንምስራዝ ህወሓት ደብረጽዮንን ፈትልን እናመርሕዎ ኣይኮነን ሓደ ፓርቲ ትግራይ ብምልእታውን ትጠፍአላያ ውሕጅና ስሓቀ ይወስድዩ ደብረጽዮንን ፈትልን ዝፍክርዎ ብዙሕ እዩ ዝምልስዎ ዘኽብርዎ ረብሓ ትግራይ ግን ኣይረአናን የለን ኣይህሉን ቁርጽና ንፍለጥ ዝበለ ደራሲ ጸጋይ ገብረ መድህን እዩ ሓወልቲ ሰማዕታት ናይ ሓደ ውድብ ንብረት ካብ ምዃን ድሒኑ ንብረት ህዝቢ ትግራይ ኮይኑሎ ሎማዓንቲ እቲ إسحاق أتزحرق إحراق صباح جن دحر حواحد نزلا تجراي كله يحسب يستنتن نسيو نتجراي زتأكم إلو مذكر أباد زموم زفرس حواحد بر زفرس وعلي بريتوريا يلن مسحق شرافات وعلي بريتوريا كيف رم مستقاوما نتو علي بقلسي تجراي ناي مسنات حلمنات تخولفو زبلن شعبيا تهز دليا كوينات له يحنبت اللهم قالوا حواحد مسبل تسقنا زنبرا ركب بعلي بمسبارو بدستا يقلت الله زولد ما ميكي رايا زتوهالة نتأفيهم ودب حوحات بسنكي عن قصاتن درقاتن تحساسبا استصناوتم وحدات دق 78 عامتيو كاب مزغبا بارتيتات بوليتيكا اثيوبيا تسريزو زلم لما انتي حوحات زبال بوليتيكا ودب يكونن تسريزو ناي 30 عامت ناي حزب تግራይ سقاين مكرانيو تسريزو دحر هزي اب تግራይ زمحادرو حزب خونه زؤزو مريت كم زيل فليطو كاب قنطبطبن اكاي تغبارن كعقب نمكر يلو بوليتيكنيا كبروم الزبيب حوحات تسريزو مستبالو تግራይ هاجر انغبرلو غيزي حزيو يبللو دغفت حوحات يغرميوم حوحات بستسرز قطري هاجر نابلنا كساب معزيو بسربع حوحات انت تسرزو دينا هاجر نخون زبل حتو زقرب دما معارق اماره زتبهاله نطافيوم بغالي قص دما باتوم دغفت حوحات دما ازي مسالط غعزونا صنزبل غبر ملسيوم هيبوملوم باشا دستا زتبهاله دغاف حوحات اتعنكليل كاب مسرتو كترف انت خوينو هاجروم غديفكا هاجر مسرت انترهو وصلنا انت حاسمم مصنا مزبلو منبر ايكالن صصبح بزقرصلكا نايشوا اجندا ايتغرم نسوم سرحم يمسرحو زلو نسخا اب مردا فزيز كامبر نسوم حدش ነገር አይገበሩን ብርክና ክሳብ ዝቀልጥና አማይት ዓመታት ኣብናይ ሽርሕ ፖለቲኮም አፋሒኹም ናዮም ስለዚህ ካው ተናጊፍካ እትትደልዮን ኾውን ብደቀቕቲ ውሽጣው ጉዳያት ከይተሸፈንካ ኣብቲ ናይ ሓባር ባህጊ በሓባር ዕሰል ይሉሎም ካብቶም ኣብ መበል 14 ጉባኤ ኣባል ማእኸላይ ኮሚቴ ኮይኑ ዝተመረጸ ኣባዲ ገብረ ስላሴ ድማ እቲ ወረቐት ደንጉዩ እኳ ይብል ብዝኾነ ቦርድ መርጻ ኢትዮጵያ ነቲ ወረቐት ክሳብ ሕዙን كهصنحو ايم تغبن اين دلن مستبهاله كوسدو نيرو ببورحو مغلصي كاب موصاون معرفم حزي اتناي بورد مرص ايتيوبيا صواتا توديلوم هو حدما صلااتا كاب مريت تግራይ كوصو لعلاونت تግራይ كملسن تمزابلتي استسددو وغناتن مسو حصتان ممحدارمن كملسو داغم حويت تግራይ كجمر حقاونت حوحات كملس بريتوريا مسرز جبر قالسي يجبر بوليتيكاو دردرون يجمر فيدرال منغسي نزي فقادنيا ايكون كون انتو دما غداي سلاماو بوليتيكاو قالسي ابقعلهم يزين مغبار فيدرال منغسي مخنياتا يسنن مخنياتون ايدلن غداي سيرتيفيكيت مخنيات يكونن ابي احمد كمتي كلته 13 عام مرز جبرو نورارن چفلاقن عقمو انت تامامينو سيرتيفيكيت اي خلكلن سيرتيفيكيت اي عدمن سيرتيفيكيت اي دحنن سيرتيفيكيت اي قتلن يبل اذا عدل كتملط يبلان حدرا زولدما دكتور هايله عرفاينيوم سروع منغسنا نابوتو يملس سراويت يطناخر يمعررم مزغوربابتنا سلام نفطر صمدو يفطن ناصنت تግራይ يرغاغص አንቀጽ 39 يمزز ካብ አጎዛ ዝሆነት ዓዲ መሊና እንገላገለሉ ሕዝዩ ከይንም ማታ ንፍጥን ዕድል ከይተምልጥ ሓደራ
ኢሉሎም እዚኦም ኣብ ጉዳይ ምስራዝ ሕወሓት ዝተዋሃቡ ብደገፍን ብተቃውሞን ዝነበሩ ሓሳባት እዮም ናባኹም መቅሪብና ክቡራት ተኸታተልቲ ትግራይ ስትሪሚና ንሳዕ ዝሓዝናዮም ዜናታት እዞም ዝተኸታተልኩሞም ይመስሉ ነይሮም ሰላም ንኹሉ ወዲ ሰብ ሰላም ንህዝቢ ትግራይ